وغلبوا لك شاو صفر. انا نتيري عليه. السلام عليكم. السلام عليكم. صحة رمضانك. الله يسلمك. واش راك بمناسبة رمضان؟ والله راح نتربى عنده. رانا في مدينة الحراش. مدينة الحراش معروفة باللي هي populaire. حراش فيها كاع تسحق تلقى فيها. قول لي انت من المنطقة ولا ضيف ولا قول لي. انا من عين البيضاء، من بواخر. الله يبارك. عند باقي نحيوا الناس. نشتيها بزاف، نشتي ندير كوستو هنا كي صح. ندور. نقدموا تحيتنا لكاع الناس عين بيضاء والبواقي. قول لهم الناس اللي مازال ما زارتش الحراش واش تقول عليها؟ ارواحكم راضيين. حراش راكم راضيين. ما تخدمي خصكم والو. خصكم والو صح. والو. والناس اللي يشوفوا فينا واش تقول لهم بمناسبة رمضان الكريم؟ صح رمضانكم وصح عيدكم ان شاء الله. ان شاء الله يعطيك الصحة. وصحة فطوركم. بارك الله فيك صحة شيخ، ما غلبك.